أراك عصي الدمع شيمتك الصبر، أما للهوى نهي عليك ولا أمر؟ بلى بلى أنا مشتاق وعندي لوعة، ولكن مثلي لا يذاع له سر. إذا الليل أضواني بسطت يد الهوى، وأذللت دمعا من خلائقه الكبر. تكاد تضيء النار بين جوانحي، إذا هي أذكتها الصبابة والفكر. معللتي بالوصل والموت دونه، إذا مت ظمآنا فلا نزل القطر. حفظت وضيعت المودة بيننا، وأحسن من بعض الوفاء لك الغدر. وما هذه الأيام إلا صحائف لأحرفها من كف كاتبها بشر. بنفسي بنفسي من الغادين في الحي غادة، هواي لها ذنب وبهجتها عذر. تروغ إلى الواشين فيا، وإن لي لأذنا بها عن كل واشية وقر. بدوت وأهلي حاضرون، لأنني أرى أن دارا لست من أهلها قفر. وحاربت قومي في هواك، وإنهم وإياي لولا حبك الماء والخمر. فإن يكن ما قال الوشاة ولم يكن، فقد يهدم الإيمان ما شيد الكفر. وفيت وفيت وفي بعض الوفاء مذلة، لإنسانة في الحي شيمتها الغدر. وقور وريعان الصبا يستفزها فتأرن أحيانا كما أرن المهر. تسائلني من أنت وهي عليمة، وهل بفتى مثلي على حاله نكر؟ فقلت كما شاءت وشاء لها الهوى قتيلك. قالت أيهم فهم كثر. فقلت لها لو شئت لم تتعنتي، ولم تسألي عني وعندك بي خبر. فقالت لقد أزرى بك الدهر بعدنا. فقلت معاذ الله، بل أنت للدهر. وما كان للأحزان لولاك مسلك إلى القلب، لكن الهوى للبلا جسر. وتهلك بين الهزل والجد مهجة، إذا ما عداها البين عذبها الهجر. فأيقنت أن لا عز بعدي لعاشق، وأن يدي مما علقت به صفر. وقلبت أمري لا أرى لي راحة، إذا البين أنساني ألح بي الهجر. فعدت إلى حكم الزمان وحكمها، لها الذنب لا تجزى به ولي العذر. كأني أنادي دون ميثاء ظبية، على شرف ظمياء جللها الذعر. فلا تنكريني يا ابنة العم، إنه ليعرف من أنكرته البدو والحضر. ولا تنكريني إنني غير منكر، إذا زلت الأقدام واستنزل النصر. وإني لجرار لكل كتيبة معودة ألا يخل بها النصر. وإني لنزال بكل مخوفة، كثير إلى نزالها النظر الشزر. فأظمأ حتى ترتوي البيض والقنا،
وأسغبوا حتى يشبع الذئب والنسر. ويا رب دار لم تخفني منيعة طلعت عليها بالردى أنا والفجر، وحي رددت الخيل حتى ملكته هزيما وردتني البراقع والخمر. وساحبة الأذيال نحوي لقيتها فلم يلقها جاف اللقاء ولا وعر. وهبت لها ما حازه الجيش كله ورحت ولم يكشف لأبياتها ستر. ولا راح يطغيني بأثوابه الغنى ولا بات يثنيني عن الكرم الفقر. وما حاجتي بالمال أبغي وفوره إذا لم أفر عرضي فلا وفر الوفر.